طابت أوقاتكم يا أخوان. عمرك تساءلت هل فعلا نستطيع السفر عبر الزمن والرجوع إلى العصور القديمة مثلا؟ بداية وكما عودناكم خلونا نتعرف على المبدأ الكلاسيكي للنظرية النسبية. لا يوجد جسم في هذا الكون ثابت بشكل مطلق، فالأجسام تتحرك بالنسبة لبعضها البعض. فهذا السائق مثلا قد يبدو ثابتا في مقصورة المركبة، لكنه في الواقع يتحرك بالنسبة لمنظور شخص واقفا على قارعة الطريق. وهذا الشخص الذي يظن نفسه ثابتا في حالة دوران مستمرة بالنسبة لأرضنا الحبيبة، وكوكب الأرض في حالة حركة مستمرة برضو بالنسبة للشمس، والشمس أيضا في حالة حركة مستمرة. وبينما الجميع كان يعتقد أن الوقت ثابت في جميع حالات منظور المراقب، يعني الوقت المستغرق لصاحبنا اللي بالسيارة لقطع مسافة معينة هو نفس الوقت بالنسبة لخوينا اللي على الرصيف. لكن هذا المجنون كان عنده رأي آخر، فقد أثبت أن الوقت ممكن يتغير بين الأشخاص حسب سرعة الأجسام بالفراغ. ففي عام 1905 كان عائدا أينشتاين من عمله مستقلا القطار، وأثناء عودته رأى ساعة برج تسوت كلوكه، وبدأ يتخيل لو أن القطار كان يتحرك بسرعة الضوء ستبدو العقارب كأنها متوقفة، صح؟ في حين أنها ستتحرك بشكل اعتيادي عند البرج. وقبل نشوف كيف أثبت ذلك، خلونا نتخلص شويتين من المنطق اللي تعودنا عليه. تخيل أن أحدهم راكب قطار ويلعب بكرة مثلا. بالنسبة له فإن الكرة تتحرك بشكل مستقيم، لكن بالنسبة لمراقب ثابت فسيرى الكرة تتحرك على شكل حرف V، قاطعة مسافة أكبر وعلى نفس فترة الزمن. وكلنا نعرف أن السرعة هي عبارة عن المسافة المقطوعة على الزمن، وبما أن الشخص الثابت رأى المسافة أكبر، هذا يعني أنه رأى الكرة تتحرك بشكل أسرع من خوينا اللي بالقطار. وإن كان الفرق ضئيل بهذه الحالة لكنه موجود. لكن ماذا لو كانت الحركة سريعة جدا؟ أسرع شيء في هذا الكون هو الضوء، فقد تبلغ سرعته 300 ألف كيلومتر بالثانية. والشيء الغريب اللي اكتشفه العلماء أن سرعة الضوء ثابتة في الفراغ ولا تتغير. فلو رجعنا لخوينا بالقطار اللي محل الظلام ولم يصل لوجهته بعد، وافترضنا أن القطار جدلا يسير بنصف سرعة الضوء، وكان أحدهم ينتظر خوينا في المحطة، فالمتوقع أنه سيرى ضوء القطار قادما إليه بسرعة 1.5 ضعف سرعة الضوء، باعتبار أننا أضفنا سرعة الضوء إلى سرعة القطار. بس هذا الكلام غير صحيح، لأن سرعة الضوء لا تتغير مهما اختلف منظور المراقب، فسرعة الضوء القطار التي سيراها المراقب هي نفسها سرعة الضوء بالضبط. طيب خلونا نرجع لخوينا اللي بالقطار، ولنفترض جدلا أن القطار يسير بسرعات مقاربة لسرعة الضوء، لكن هذه المرة خوينا ماسك مرايتين وينتقل بينهما شعاع ضوء، وكان هناك شخص ثابت يحمل مرايتين أخرى وينتقل بينهما شعاع ضوئي أيضا. الآن وبما أن سرعة الضوء ثابتة ولا تتغير للشخصين، فلا بد أن يتغير شيء بمعادلتنا البسيطة حتى تحقق ثبات السرعة. قد يبدو هذا جنونيا، لكن أي نعم يا صاحبي، الوقت يتمدد لخوينا اللي بالقطار، فالدقيقة التي سيستغرقها خوينا بالقطار ستكون أطول من دقيقة الشخص الثابت. بل الأكثر جنونا أن شيئا آخر يحدث، المسافة تتقلص. ففي الواقع أن الوقت لن يتمدد بشكل كافي حتى يحقق ثبات سرعة الضوء، فتتقلص المسافة ويبدو القطار أقصر. والمثير للاهتمام أننا لا نحتاج للوصول لسرعة الضوء أصلا حتى تبدأ هذه المظاهر بالوقوع، لكن ما إن نصل إلى 75% من سرعة الضوء ستظهر هذه التأثيرات بشكل دراماتيكي. لاحقا وفي السبعينات تحديدا أراد العلماء تجربة ظاهرة التمدد الوقتي، فقاموا بوضع ساعة ذرية فائقة الدقة على متن طائرة سريعة جدا، وكانت هذه الساعة متزامنة مع ساعات أخرى على الأرض. وعندما عادت الطائرة بعد دورانها حول الأرض، اكتشفوا أن الساعات أظهرت توقيت مختلفة. وأما بالنسبة لظاهرة التقلص الطولي فإنها تحدث في أيامنا العادية، لكن لا نستطيع ملاحظتها لصغر حجم التقلص. فلو مثلا سيارة كانت تسير بسرعة 150 كيلومتر بالساعة، سوف تتقلص بأقل من 1 بيكومتر. هذا الرقم يا صاحبي يعادل 0.01 من طول ذرة الهيدروجين متناهية الصغر. الخلاصة يا رفاق أن الأجسام عندما تسير بسرعة عالية جدا يتمدد عندها الوقت وتسافر إلى المستقبل، فالدقائق قد تصبح ساعات والساعات قد تصبح أيام أثناء سرعتها.
فلو ذهبت إلى محطة الفضاء العالمية اللي تدور حول الأرض بحوالي 28 ألف كيلومتر بالساعة، ومكثت على متنها مدة مقدارها سنة مما يعدون على الأرض، سترجع للأرض وأنت أصغر من أقرانك ب0.01 من الثانية. قد يبدو هذا الرقم صغيرا، لكن تذكر أن هذه السرعة لا تزال نسبة ضئيلة من سرعة الضوء. طيب ماذا عن السفر إلى الماضي؟ نظرية أينشتاين النسبية في شقه الثاني امتدت إلى الفضاء، فقد وصف ألبرت الفضاء بأنه أشبه بقطعة قماش يمكن طيها أو حتى ثنيها. فالشمس ثانية الفضاء جاعلة الكواكب تدور من حولها، وهذا في الواقع تفسير جاذبية الكواكب لبعضها البعض. لكن أينشتاين تحمس شويتين وأوضح أنه إذا كان الفضاء يمكن طيه، نستطيع تشكيل ثقب بين نقطتين في الفضاء والانتقال بينهما مستفيدين من تلاعب طاقة الجاذبية والوصول لسرعات تفوق سرعة الضوء. هذا الكلام معقول على الورق، لكن البشر لا يعرفون صناعة ثقب في الفضاء إلى الآن. مع ذلك العديد من العلماء يؤمنون بأن السفر بهذه الطريقة للماضي ممكن. فمثلا الفيزيائي الإنجليزي ستيفن هوكينج أقام حفلة في عام 2009 ولم يرسل الدعوات إلا بعدها بأيام، متأملا أنه يوم من الأيام يحضر الحفلة المسافرون عبر الزمن. فإذا طرق عليك الباب أحدهم يوم من الأيام مدعيا أنه حفيدك، لا تستغرب يا صاحبي.